الله أكبر، تمت السيطرة، تمت السيطرة على أمن الدولة بفضل كتيبة القعقاع. الله أكبر، وتم حرقه بالكامل. الله أكبر، الله أكبر، لواء القعقاع كتيبة أبو الحسنين. الله أكبر. تم تحرير مبنى أمن الدولة. الله أكبر. يا حماد عندي اسفنجاية بس، عندي اسفنجاية عشان ندخل. هات الجداحة، هات البارود اللي يا عمي العبات، العبات هسه جو. في عندك تبطين؟ يلا يا شباب، يلا يا شباب، يلا اخوك، يلا. لواء القعقاع، تم تحرير امن الدولة بفضل الله. لواء القعقاع.